بغيتي دير بحال هاد l'effet غير portable ك، تبع معايا. اللقطة الاولى تهز شي حاجة والثانية غدير fond خضر، تحل CapCut ودير nouveau projet وغتسيليكسيوني هادوك جوج الفيديوهات اللي صورتي. غتمشي لل découpage وغدير chroma key، غتحط صبعك على l'écran الخضراء وغادي تحركو وغتختار l'intensité وغتقاد ال réglage حتى كيبان لك اللون الخضر ما بقاش، وغتقاد حتى l'ombre وغتكليكي على superposition. تلاحظ باللي الفيديو ديالك هبط لتحت، وغتمشي للفيديو الفوقاني وغدير ليه copie، من بعد دير ليه superposition وغادي تهبطو لتحت. في نفس الفيديو تمشي لل découpage، supprimer l'arrière-plan. الا لاحظتو ما مقطعش مزيان، وباش نقادو هاد détail غنمشيو découpage personnalisé ونختارو brosse، هذيك تعمر لينا البلايص الخاويين. وإلا بغيتو تمسحو شي غلط كاينه balayer. ولا عجبوكم بحال هاد الفيديوهات ممكن نديروهم مرة مره. كنديرو enregistrer.